قل الحمد لله تسجد لله تستغفره تلتج إليه تسبحه والملايين يسجدون لبوذا يستغفرون الشمس يلتجؤون للأجداد يسبحون الكواكب فقل الحمد لله تفكر بمنطقية وتتأمل بوضوح وتقارن بدقة وملايين من البشر مصابون بالذهان والعصاب والخرف أفكارهم هلاوس مختلطة فقل الحمد لله كل ما يدور بخلدك من مشاعر وأحلام تقوله وتعبر عن تفاصيله وملايين من الناس يتفاهمون بلغة الإشارة يعبرون بها عن بعض حاجاتهم فقل الحمد لله تسير للصلاة تسير للعمل تسير في الشارع والسوق والبيت تتنقل من حجرة إلى حجرة وملايين يدفعون على كراس متحركة فقل الحمد لله تسمع الأذان تسمع القرآن تسمع أهلك وأطفالك وإخوانك تسمع العصافير والمطر تسمع الحياة وملايين من البشر لا يسمعون إلا الصمت فقل الحمد لله تفته عينيك صباحا فترى الدنيا بأضوائها وألوانها وألقها وملايين من البشر يفتحون أعينهم فلا يرون إلا الظلام فقل الحمد لله تعرف أناسا لا ينامون إلا بالمهدئات ولا يأكلون إلا بفواتح الشهية ولا يبتسمون إلا بأقراس الكآبة وأنت تنام وتأكل وتبتسم فقل الحمد لله ملايين من البشر انتحروا وملايين يفكرون بالانتحار للهم والفقر والمرض وأنت لم يخطر ببالك مجرد خاطر أن تفعل فعلهم فقل الحمد لله على وجه الكرة الأرضية الآن أكثر من خمسة مليار إنسان لم يسجدوا لله وأنت فرغت لتوك من صلاة فقل الحمد لله عدد المصابين بالصمم الكلي أو الجزي في العالم يقدر بحوالي ثلاثمائة مليون إنسان وبفضل الله لست منهم فقل الحمد لله تحب هناك من قلبه مستودع أحقاد تصدق هناك من لون حياته بالأكاذيب تتفائل هناك من شقق جدران نفسه بالتشاؤم فقل الحمد لله لديك أم هناك من فقدها وهو طفل لديك أب هناك من لم يره في حياته لديك أخ هناك من حلم معنى الأخ لديك أخت هناك من دفنها منذ زمن فقل الحمد لله هناك من يتمنى أن يصوم يوما فلا يستطيع هناك من يرغب أن يتصدق بمال فلا يجد هناك من يحلم أن يعتمر فلا يقدر وأنت تستطيع وتجد وتقدر فقل الحمد لله تحب المساجد تمكث فيها مصليا تاليا ذاكرا تستنشق عبير أنسها وهناك من ينظر إليها من بعيد كبلته خطاياه أن يكون من أهلها فقل الحمد لله تقرأ كلام الله تتدبره تأنس به وهناك من يكفر بآياته ويجحد أحكامه يرى تلاوته رجعية والعمل به تخلفا والتحاكم إليه نكوصا فقل الحمد لله الحمد لله